اذا اهلا وسهلا بكم اعزائي التلاميذ، اسعد الله مساءكم. كنتمنى كاملين تكونوا بخير وبالف خير ان شاء الله، وتكونوا بصحه مزيانه وانتم كتشاهدوا معايا هاد لا فيديو. اليوم ان شاء الله جيتكم في لا فيديو رقم 12 اللي غادي نديروا فيها ليكزيرسيس نيميرو 2 في لي غاسين كاري او الجذور المربعه. كيف ما قلت لكم هاد الدرس ديال الجذور المربعه راه مهم بزاف، دونك لحيتاش عنده علاقه بالدروس اللي ماجيين. دونك نبداو على بركه الله، وما تنساوش اللي ما شافتش الفيديوهات السابقه ارجع يشوفهم. دونك نبداو على بركه الله في ليكزيرسيس نيميرو 2. كيقول لك سامبليفيي لي زيكسبرسيون سويفونت. دونك تيقصدنا بسيط التعابير التاليه. عندنا او كتساوي جوج جذر 3 عامل جذر جوج زائد جذر 12 ناقص جوج جذر جوج عامل جذر 3 زائد جذر جوج. عندنا اف كتساوي جذر 18 ناقص جذر 8 ناقص 5 جذر جوج. جي كتساوي 3 جذر 80 ناقص 4 جذر 45 زائد جوج جذر 20. دونك غادي نديروا الحل. غادي نبداو ب او، ها هي اللي كتبت هنايا. دونك شوفوا معايا واحد القضيه الاخوان، كيف ما قلت لكم او كتساوي جوج جذر 3 عامل جذر جوج زائد جذر 12. دونك غنطبقوا واحد القاعده ديال النشر هنايا اللي شفناها في الدرس ديال النشر والتعميل والمتطابقات الهامه، ما فيها باس غادي نعاود نذكر بها. دونك شفنا بان الا كانت عندك واحد كا عامل ا زائد ب، وشنا بان الزائد مضروب في الزائد كيساوي ليا الزائد، الناقص مضروب في الناقص كيساوي الزائد، والناقص مضروب في الزائد كيساوي ليا الناقص. دونك هنا عندي ك راه حداها واحد الزائد، حداها زائد. دونك الا ضربت زائد ك في زائد دونك راه هي زائد ك مضروبه في دونك الا ضربت زائد ك مضروبه في زائد بي راه هي زائد ك مضروبه في بي. دونك انا كندير ليها بالتعبير هي ك زائد ك بي. دونك شوفوا معايا مزيان هنايا. كذلك كيف ما درت غادي نشر، غنضرب جوج جذر 3 في جذر جوج، ها هي غنضرب جوج جذر 3 مضروبه في جذر جوج، عاوتاني جوج جذر 3 غنضربها في جذر 12 زائد جوج جذر 3 مضروبه في جذر ديال 12 ناقص عاوتاني جوج جذر جوج غنضربها في جذر 3 حيت عندي الناقص مضروب في الزائد هو الناقص، جوج جذر جوج مضروبه في جذر ديال 3. عندك ناقص جوج جذر جوج مضروبه في جذر جوج، ناقص جوج جذر جوج مضروبه في جذر ديال جوج. كيف ما قلت لكم الاخوان الله يرضي عليكم، الا كانت عندك غاسين مثلا ديال مضروب في غاسين دو بي كنخدموهم في غاسين واحد اللي كتولي غاسين دو فوا بي. دونك هنا غتولي لنا هي جوج جذر 3 في جذر جوج اللي غتولي لنا جذر ديال 3 مضروبه في جوج، زائد هنا كذلك اللي عندنا جوج جذر 3 مضروبه في جذر 12 اللي هي 12 كتساوي هي 4 مضروبه في 3. صافي الاخوان. دونك ناقص جوج كذلك هنا غادي نجمعوهم في غاسين واحد، جوج جذر جوج مضروبه في 3 ناقص جوج جذر ديال جوج مضروبه في جوج جمعتهم في غاسين واحد. كيف ما كتلاحظوا معايا الاخوان باش نبسط عليا الحساب بلا ما نتبرزط، عندنا هنا جوج جذر ديال 3 في جوج، 3 في جوج اللي هي 6 دونك جذر ديال 6 جوج جذر 6. هنا عندي ناقص جوج جذر ديال جوج 3 اللي هي 6 دونك ناقص جوج جذر 6. هنا عندي زائد جوج جذر 6 ناقص جوج جذر 6. دونك غادي تختزل لي هذه مع هذه لحيت عندهم اشارتين مختلفتين. دونك غادي ندوز عاوتاني هنا نكمل الخدمه ديالي. دونك عندي جوج جذر 3، هنا غادي نفرق هذا الشيء اللي في هذا الجذر هذا مضروبه في جذر 4 مضروبه في جذر ديال 3 ناقص جوج جذر ديال جوج او كاري. راه هادشي درناه في الفيديوهات السابقه الاخوان. دونك اش غتولي ليا هنايا جذر 4 هي جوج جوج، 4 هي جوج جوج دونك غتولي لنا جوج او كاري، غتولي جوج جذر 3 مضروبه ليا في جذر ديال جوج او كاري مضروبه في جذر ديال 3 ناقص جوج مضروبه في جوج لحيت الكاري كيطير مع الغاسين. دونك غتولي لنا هنا عاوتاني هنا كذلك الغاسين غطير مع الكاري، الغاسين غطير مع الكاري تبقى لنا جوج جوج في جوج لا هي 4 وجذر 3 في جذر 3 هي جذر 3 او كاري ناقص 4. دونك شوفوا معايا الاخوان مزيان، الكاري غيطير مع الغاسين غتولي لنا 4 في 3 ناقص 4. دونك شحال هي 4 في 3 اللي هي 12 ناقص 4 شحال هي اللي هي 8. كنكونوا سالينا من المثال رقم 1. دونك دابا غادي ندوزو الاخوان باش نخدموا المثال رقم اف. نخدموا اف. دونك اف عندنا اف شنو كتساوي الاخوان؟ اف كتساوي ليا هي جذر 18 ناقص جذر 8 ناقص 5 جذر ديال جوج.
دونك هادشي بسيطه الاخوان ما يخلعكمش. عندنا جذر 18 شحال هي؟ دونك اف غتولي تساوي 18 هي 9 في 2، جذر ديال 9 مضروب في 2 ناقص جذر 8 هي 4، 8 هي 4 في 2 ناقص 5 جذر ديال 2. نفرق هاد الجذر هذا غتولي جذر 9 مضروبه في جذر ديال 2 ناقص جذر 4 مضروبه في جذر ديال 2 ناقص 5 جذر ديال 2. دونك كيف ما كتلاحظوا معايا ان 9 هي 3 في 3، ها هي 3 مضروبه في 3 مضروبه في جذر ديال 2 ناقص 4 هي 2 مضروبه في 2 مضروبه في جذر ديال 2 ناقص 5 جذر ديال 2. دونك غتساوي لنا هي غاسين دو 3 كاري مضروبه في غاسين ديال 2 ناقص غاسين ديال 2 او كاري مضروبه في غاسين ديال 2 ناقص 5 جذر ديال 2 كتساوي لنا الكاري غيطير ليا مع الغاسين غتولي 3 جذر 2 ناقص جذر الغاسين غيطير ليا مع الكاري غتولي لنا ناقص 2 جذر 2 ناقص 5 جذر 2. كيف ما كتلاحظوا معايا 3 جذر 2 ناقص 2 جذر 2 هي جذر 2 ناقص 5 جذر 2. دونك جذر 2 ناقص 5 جذر 2 شحال تساوي ليا؟ هي ناقص 4 جذر 2 ناقص 4 جذر ديال 2. دونك لحد الان كنكونوا سالينا من اف. كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا او اف. دابا غادي ندوزو للجي، دونك الجي الاخوان راها كتساوي ليا الجي كتساوي ليا هي 3 جذر 80 ناقص 4 جذر 45 زائد 2 جذر ديال 20. دونك هنا غتولي لنا جي كتساوي دونك الاخوان هنا تولي لنا دونك هنا تولي لنا هي 3 جذر ديال 80 هي 16 في 5 16 في 5 كتساوي 80 ناقص 4 جذر ديال 45 شحال هي 9 في 5 دونك زائد 20 هي 4 في 5 دونك 2 جذر ديال 4 مضروب في 5 دونك كتساوي لنا 3 نفرقوا هاد الجذر هذا تولي هي جذر 16 مضروبه في جذر ديال 5 ناقص 4 نفرقوا هاد كذلك الجذر تولي جذر 9 مضروبه في جذر ديال 5 زائد 2 جذر 4 مضروبه في جذر ديال 5 كتساوي هي 3 جذر 4 في 4 مضروبه في جذر ديال 5 ناقص 4 9 هي جذر 3 مضروبه في 3 مضروبه في جذر ديال 5 زائد 2 4 هي 2 جذر 2 مضروبه في 2 جذر ديال 5 كذلك هنا الضرب. دونك 3 جذر ديال 4 او كاري مضروبه في جذر ديال 5 ناقص 4 جذر ديال 3 في 3 هي جذر 3 او كاري مضروبه في جذر ديال 5 زائد 2 جذر 2 او كاري مضروبه في جذر ديال 5. دونك الكاري غيطير ليا مع الغاسين غتولي لنا هي 3 في 4 اللي هي 12 جذر 5 ناقص الغاسين كذلك كطير مع الكاري تولي ناقص 4 في 3 هي ناقص 12 جذر 5 زائد الغاسين يطير ليا مع الكاري جوج تولي لنا زائد 4 جذر 5. دونك هنا غتمشي لي هذه مع هذه لحيت اشارتين مختلفتين دونك كتبقى لنا كتساوي لنا 4 جذر 5. دونك الاخوان هذا الفيديو كنصوروا لكم مع 3:30 ديال الصباح دونك يقدر يكون فيه شويه ديال النعاس كنعتذر على هذا الشيء. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا هذا الفيديو مزيان وتكونوا استفدتوا معايا في التمرين رقم 2 وتكونوا عرفتوا كيفاش تحسبوا الجذور المربعه وتكونوا فهمتوا معايا الدرس ديال نشر التعميم المتطابقات الهامه والدرس ديال القوى والدرس كذلك ديال الجذور المربعه. دونك راه كنشرح بشويه باش كلشي يفهم معايا. مسيره موفقه لكم والله يعاونكم. ما تنساوناش بالدعاء، ما تنساوش تابونوا في القناه وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد. وغادي نخلي لكم الانستغرام ديالي كذلك هنا كيف ما كندير ديما باش اللي عنده اي سؤال ولا شي حاجه يتواصل معايا وغادي نشرح له اي حاجه ما فهماش. والله يعاونكم اسيادنا.